السلام عليكم، يعطيكم العافية جميعا. معكم حمزة سليم ومقطع جديد. اليوم راح أقوم بالحديث عن تصوير الماكرو. زي ما كلنا عارفين إن تصوير الماكرو له عدسات خاصة، وهي العدسات في الغالب ثمنها مرتفع. طب كيف ممكن أصور ماكرو وما معي ثمن العدسة؟ لقيت لكم الحل. الحل عبارة عن اختراع يسمى ريفيرس رينج، وهو عبارة عن حلقة بتم تركيبها في مقدمة العدسة، ويتم تركيب العدسة بشكل مقلوب على جسم الكاميرا. وبهاي الطريقة تصبح العدسة المستخدمة عدسة ماكرو. صحيح ما بتعطي نفس نتائج العدسات المخصصة للماكرو، لكن تفي بالغرض. زي ما بيحكوها ماكرو الغلابة. طبعا ثمنها رخيص، تقريبا 5 دنانير، يعني ما يعادل تقريبا $7. طبعا بتعطي نتائج جيدة. راح أعرض لكم بعض النتائج كنت بالتقاطها بهاي الأداة، طبعا مع عدسة 1855. طبعا عملية أخذ الفوكس بهاي التقنية يتم بشكل يدوي، ويحتاج تركيز كبير جدا، لأن أي تغيير بين العدسة والموضوع ولو ملي راح تفقد الفوكس. عشان هيك بعد أخذ الفوكس يتم الالتقاط عن طريق الريموت لتجنب اهتزاز الكاميرا، لأن أي حركة ولو كانت بسيطة جدا راح تفقد الفوكس فيها. وفي هاي التقنية لا يمكن التحكم في فتحة العدسة، فقط تقدر تتحكم بالاي اس او والشتر سبيد. ملاحظة قبل شراء الريفرس رينج: لازم تعرف حجم قطر العدسة اللي راح تستخدم الريفرس رينج معها، عشان تشتري ريفرس رينج متوافق مع العدسة المستخدمة. في النهاية انتظروني مع جلسات تصوير بهاي التقنية، وإن شاء الله راح تنال إعجابكم. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى الموضوع عجبكم والكل استفاد. إذا عجبكم الفيديو بتمنى تشتركوا بالقناة وتشاركوا الحلقة بين أصحابكم المهتمين بالتصوير. يعطيكم ألف عافية، والسلام عليكم.